لما تظهر السحابة دي حوالين طيارة بي 2 شكلها يخليك تفتكر إنها كسرت حاجز الصوت، لكن الغريب إن البي 2 أصلاً ما بتوصلش لسرعة الصوت. اللي بيحصل إن الضغط حوالين الطيارة بينخفض بسرعة فيبرد الهواء وبيتكثف بخار المية اللحظات، فتظهر السحابة بالشكل ده. أما كسر حاجز الصوت الحقيقي بيحصل لما الطيارة تتجاوز سرعة الصوت وتكون موجة صدمية قوية، ولما توصل الموجة دي للأرض بنسمع السونيك بوم. يعني المشهد شكله كأن البي 2 اخترقت حاجز الصوت رغم إنها ما وصلتش له أصلاً.